السلام عليكم اخوتي وصباح الخير عليكم. اليوم السبت الجميل اخوتي الكليبه عندك تعرف شويه دونك بغيت نغونفورسي ليها لي موسكل ديالها اي دي كو شنو ندير نجيبها للبحر بيسكو جابيت حدا البحر ها هو نجريو فيها شويه نجري فيها شويه الكليبه بلوتو وبقاو معنا باش تشوفوا يومياتي في البحر تشالاو بقاو معنا هب شخص يبانو لكم البزلاقه قاعدين كيتناقزوا هي هي تزاد واحد خالو انا ما كنضحكش شوفوا لي عيبات ما تشتريك جاحم دير لي هنا يا ويلي راه بنت بايتي بغا تجي ليا تقدرني خوتي سمحوا لينا وقبلوا علينا على هذا الوقت البلوك كنبارطاجي معاكم هذه الخريجه هذه مخرج كليبه في البحر
كما قلت لكم الا ديجا مال في لاباط ديالها ناي اش الا ديجا مال في لاباط ديالها و سي جوست بور رانفورسي لي ميسك شويه باسكو كانت مريضه لي هذيك لاباط ما كانتش كتخرج بزاف وما كانتش كتتكى عليها بزاف دونك سميتو جا باقي متابعينا فوق نمشي غادي نمشي حجر دونك كانت تمشى بلاباط دغوات بلوس كو لاباط غوش دونك لاباط غوش ولات عندها ضعيفة بزاف و لا سي جوست بور ريكوبيري يعني دابا واحد الدورة دارت عليا كيدني دونك كما قلت لكم خرجت للبحر جوست بور انفورسي ان بو لي موسك الحمد لله راهي الفا ميو sauf que Rjila a des défauts parce qu'elle est moins musclée que la patte. Donc voilà, Khoti. Aïe, Sydney, nous réalisons. Aïe, Sydney. Raja Mhloka. La balle, j'ai la fuma. Je me fais cache. Y'a la Donc déjà d'abord, je suis sûr que tu as moins qu'avant. Avant, il y a carrément la patte gauche, mais quand je suis sûr Donc c'est un phénomène normalement qui connaît les bergers allemands. Ce qu'on appelle la panostéite. Il y a fait qu'il y a un homme qui est plus rapidement que l'homme. Donc je l'aime qui se prête. Et voilà, je suis sûr que tu as un peu de temps. اه هي الدار